هنا ان شاء الله بان راح نقضوا عليه نهائيا وما يكونش كاع لا في الحراش لا في الجزائر كلها. انا les sportifs موافق نروحوا لل stade mais ما نحبوش العنف يا هذا بينا نحبسوها يا. هنا بالو ماشي قباحه هيا نديرو المصالحة، شعبنا يرقى الراحة، الجزائر تعم الفرحة. شغلت لحاجة طريقه العنف هذه. هنا بالو ماشي قباحه هيا نديرو المصالحة، شعبنا يلقى الراحة، في الجزائر تعم الفرحة. ولا JSK ولا شلف ولا اي فريق يعني تاع الجزائر، كنا احنا خاوه بكري. احنا كاع جزائريين ان شاء الله كاع كونوا خاوه. لا للعنف بركات بركونا من الدقات، مش لحقت للمامات دموع امي ما راها بكات. لا للعنف بركات بركونا من الدقات، مش لحقت للمامات دموع امي ما راها بكات. ماذا بينا الفرق الجزائرية تبقى خاوة خاوة، واللي يحب الجزائر ما يديرش في الملاعب وتكون الروح رياضية. إن شاء الله البلاد تكون دائما بخير وال sport ديالنا يكون بخير إن شاء الله. واللي يحب العنف احنا ضد العنف يعني. نكونوا خاوة خاوة وإن شاء الله يتسقموا كاع الملاعب الجزائرية وينقص العنف ولا للعنف. الجزائر رميمتنا ياك الرياضة ربتنا، والفرق كاع خاوتنا واحد ما يستشفى فينا. الجزائر رميمتنا الرياضة كانت في ثورتنا، والفرق كاع خاوتنا واحد ما يستشفى فينا.